عبقة ولا عبدقة؟ عبدقة سيس. عبدقة، حنا يعيطوا لها عبدقة، عبد القادر حنا يعيطوا لها عبدقة، ومين يدلعوه يعيطوا لها الدقة. ايه. ما تلقيهمش دروك. كيما حنا يا محمد، وكي يحب يقصر يقول له يا موح. يا موح. يا مو، يا مو كاع. يا مو. يا مو. وسوق هراس نورا كيفاه؟ سوق هراس عندنا اسم الهادي، احنا نقولوا با ب l'accent سوق هراسي الهادي. الهادي. الهادي يدوروا الهادي. اصبري اصبري، انا راني ما سقيفتي راهي طويلة كيما عاودي هذه غير بالعقل، silence. احنا في سوق هراس عندنا الاسماء الشائعة في الرجال الهادي، ب l'accent سوق هراسيه الهادي، parce que نهضروا. اسمها ما فرات لا دال لا جيم. لا جي، احنا نهضروا بالجا. بالجا. ايوا دا نقولوا لها جا. اللي دوروا كي تعيط في la place تاع سوق هراسيه الهادي، اللي دوروا الهادي اللي يقعدوا متلفتين ليه حما، اسمه حما. صح صح. je te jure كاع اسمهم، هي الاسم التصغير تاع محمد، محمد الهادي. فهمت؟ ومازالهم حافظين على هذه الاسماء. للان. للان للان للان، صح. كل ما هو اسم من التراث، عندنا فله، عندنا قوسم، عندنا فتحيه، عندنا فله، عندنا نيسه، عندنا كنزه، عندنا ناديه. ناديه، صح، الله يبارك. ناديه، c'est ناديه اسم c'est très rare. c'est très rare. c'est très très rare، نعم. ما كانش. ما كانش، قديم. تسميش واحدة مفقود. عندها طفله تروح تسميها ناديه ولا نوره. Non. ما كانش، صح.